What up, families? What up, doggies? This is Amin Lami Fahir. Families, عمرني ما درت معكم vlog وريتكم فيه la routine ديالي في الحي محمد، روتيني اليومي. هذا روتيني اليومي ديال بصح، ماشي روتيني اليومي ديال الله العظيم. شنو كندير، les activités اللي كندير في النهار. المهم دابا كنت في la salle، يلا جيت من la salle. كنسالي من la salle, families، كنمشي كنقصي على برا، كندير ال premier repas، pre-workout، post-workout. Pre-workout كنديرها في الدار، كندير غير شي حاجة طيبة في الدار. Post-workout ديما الدراري كنمشي كنقصي كفته العود، الدراري ودريات اللي كيتفرجوا فيا. Donc كنمشي la salle، كنفيق كنمشي la salle، après كنمشي كنقصي كفته العود. ويلا دابا نديكم معايا تقصيو كفته العود في حي محمدي. Let's go, families. نضربوا بكم دويره في حي محمدي، تشوفوا الاجواء ديال الحي، لاميفا كيفاش كيعيش النهار ديالو، حيت كاين اللي كيتخيل ليه لاميفا bourgeoisie. كيجيونا هاد الاسئلة بزاف، كيصحبوه كيسافر فيني، كيصحبوني راني كنسافر abroad، برا البلاد، كيصحاب ليهم باللي راني انسان ديال من الالبه. لا families، عندكم فكرة غلطه. ها انتم families، هذا هو الدرب ديالنا بلا ما نسميه، نصدق بصح bourgeoisie، شي مافيا تجي تبغي دير ليا اغتيال، اغتيال انا هو صدام. Families، لاميفا كيسكن في حي محمدي، بالضبط بالضبط في الديوانه، فهمتي؟ خوكم شعبي ديال بصح. غير هو اشنا هو السبب ديالي اللي خلاني نبغي السفر؟ هو انني كنوثق كما قلت لكم، كن documenter ال life ديالي. I'm documenting my life. بلاتي قادو كاميرا families، بان لي ال frame ديالها شويه. Voilà families، كاين اللي كان واحد الدراري سولني في انستغرام، اقسم لكم يمينا هاد الفيديو غادي نلوحو لكم في المونتاج ديال هاد الفيديو، غادي نوري لكم. جا عندي واحد ال Balinese local ومتبعني في انستغرام، كيصحاب لي كنسافر واللعيبات، كيصحاب لي راني bourgeoisie، فهمتي؟ كيصحابني راني باش بدا كيدو باش شنو لاح ليا التصاور ديال الاراضي، عنده الاراضي في بالي، بغاني ندخل معاه في ال land. قال لي علاش لي ما تسكنش في بالي، I can give you land. دخلت كنقلب لقيت بان الجنسية مغربية ما من حقكش تملك في اندونيسيا، ومشيت معاه في هذا الخط على انني راه فهمتي خليته متيق باش نجر منه ال maximum ديال les informations، فهمتي؟ وراه غلط، وانا راه كنجي غا مرة مرة لحقاش عجبتني بالي كنمشي ليها بزاف وصافي. ما علينا families، بقيت كنكدا تا خديت منه معلومات. مهم داكشي اللي كنت باغي نعرف نيت على اللون وعلى الارض بالي بشحال وبلانات تا الاخر نقول ليه bro راه I'm just traveling for fun، راه كاع ما قلت لنا كاع ما entrepreneur ولا باغي نملك ولا باغي ويقول لي okay صحابي. ومع ذلك بقى معاشر معايا، بقات فيما كنمشي لبالي كنتلاقى انا وياه. Voilà families، هادشي اللي كاين. Donc ها هي الكروه ديالنا families، هذا هو الحي المحمدي families. غادي نستاسيونيو دابا حدا واحد مول الحرشه. اسمح لينا، هذا واحد mon triporteur. قلنا علاش ما نخرجوكمش من داك ال mode ديال ال vlogging ديال ها انتم ديما معايا الطيارة والبدخ. نخرجوا شوية من البدخ ونوريكم الروتين ديالنا كيفاش كيدوز. Mais نسيت ما صورت لكم la salle family الصراحة، يعني نصور لكم la salle. ايوا الله اختي تحركي لينا هنايا. يا محمدي مع عامر ما نعاودش لكم plan ديالو كيفاش داير. Voilà families بقاو معايا، غادي نمشي نجيب. نصيص ديال الكفتة العود ديالي، نوري لكم كيفاش كيكون متخام وشبعان، شبعان هيموغلوبين. ضروري كفته كيكون فيها واحد البروتين حيواني مجهد وفيها الهيموغلوبين. انا جاي فهمي. Voilà families، اول حاجة كنجيبو الدكيكه، كنجيبو كويس ديال اتاي، عرفتي اتاي ديال الحي محمدي ديال برا، وهو نصيص ديال كفتات العود families، كيكون بحال هكا، كيسميوه كاسكيطه. نفرشوا هاد الميكا هادي باش ما يطيح علينا والو، تيكون داير بحال هكا. هادي families هي كفته ديال العود اللي كاينه في حي محمدي عند خالد في النمرة 2، معروفة حي محمدي النمرة 2، غتقولها في عين الدياب غيقول لك راه كنعرفوها. تكون دايرة بحال هكا. Voilà families، هذا هو la routine ديالي اليومي families، la salle، post pre-workout، post workout، كنطلع للدار trabajo، غد لي عاوتاني repeat وغادا حتى كيبان شي plan ديال شي تسافيره بحال هكا مع الدراري ولا مع كيتقاد شي programme ولا سولو بحال ديك المرة اخر trip كان اللي درنا لبالي families. هادشي اللي كاين. بسم الله. هاد القضية families، شحال من واحد كيسولني في انستغرام كيكون عنده فضول، كيكون عنده واحد الفضول كيبغي يعرف ال YouTuber كيفاش كيعيش، زعما كاينه وراء، فهمتي، behind the scene. ياك ما هذا كيسكن في شي بلاصة؟ لا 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 families، غير relax. ارتاح والله العظيم ارتاحوا، relax families. كنسكن في حي محمدي وهذا هو الروتين ديالي. غير انا كن partager معكم لعيبات زوينين حيت عندي matériel غالي. بحال دابا كنفيلمي بال Action DJI، ال Action Pro 4، كما كتبان لكم ال drone shots فيتنام تركيا كدا. No bro، دقيقة ناضية. Families عندكم معاك فاش العود، هو تيقول لك مكروهة، ما خصكش، هي ماشي حرام mais مكروهة بحال ببوش، ولكن راه العالمية، راه العالمية كفتة العود العالمية، ما تقارنش مع البقري ولا الغنمي ولا، لان كما قلت لكم هي كتحارب فقر الدم. بعد الناس اللي فيهم فقر الدم مزيانه اليوم، فيها l'hémoglobine، les hémoglobines طالعين بزاف، والبروتين ديالها حيواني قاصح. Voilà families. بعض الخطرات families كيعجبني ندير بحال هكا، تفيق programme antes la salle، تجي تشيلي out، ترجع كتخرج من داك ال mood ديال تمشي تريح في القهوة، تعيط للدراري، ساعة كتمل، هادشي راه كيطلع في الراس، تبغي دير شي حاجة سولو، فهمتي. Donc families دابا غادي نتحركوا من بعد ما قصينا، غادي نشقوا الادغال، نعطي للدري الكاس ديالو اللي عطاني اتاي. هاد البلاصة اللي كليت فيها دابا كتجيني زوينة ناكل فيها. Voilà families، هذا هو الروتين ديال لاميفا، ال YouTuber اللي كي partager معاكم travel vlogs، travel videos، travel more to know more، سافر اكثر لتعرف اكثر. الدريات والدراري اللي متبعين لاميفا، شحال دابا حنايا؟ 6700، قربنا نكملوا 7000 ياك. غادا families واخا بشوية ولكن راه غادا. الناس ديال السفر وال travel content، la communauté بدات كتكبر الدراري. ودابا families غادي نمشي ندير قهوة مع الدراري، donc ما كاين لاش نصورهم لان انا ما. اش نقول لكم دراري صحابي، ماشي من النوع اللي كيبغي يبان déjà في الكاميرا، عندهم ديك la phobie ديال خصو شي يبان وكيحشم وما كيبغيش يهضر، كيبقى ساكت. واخا كاع بان كيبقى ساكت، ما كيقول والو. ما voilà families، هادشي اللي كاين. نعطيها لشي واحد يعطيه الكاس ديالو. صديقي العزيز، خويا اعطيه هاد الكاس الله يحفظك، اسمح لي راه ديالو، الله يرحم الوالدين، اسمح لي. هو واحد الدري عطينا مسكين يعطيه الكاس. دابا غادي نشقوا حنا الادغال. كلاكسوني علينا هادو مالهم. سير voilà families. دابا الوجهة المقهى والقهوة اللي كنريح فيها families most of time، ديما اغلبية الوقت كنريح في واحد القهوة كاينه في بورغون، كاينه حدا داك Chicken Crispy اللي كاين في بورغون، وفي الحي كنريح في موحدين. وفي الحي كنريح في موحدين families، كتجيني زويونه صراحة، قريبه حدا الدار الا كان هكا شي لعيبة شي. وهذا هو la routine families، كنقصيو فيه كنترينو فيه، ما كنزقلو ال sunset، كنديرو قهوة مع الدراري، كنصليو bien sûr. حتى هي راه ما ناسيناش يصحاب لكم ال families ما كيصليش، لا ضروري يا families. دابا غادي نمشيو نصليو دابا شوية غير قد المغرب. و voilà families هادشي اللي كاين، that's all. ديال الروتين ديال هكا مرة نبقى نصور لكم فلوغات من الحي كازا، خرجات اللي كندير la salle. علاش لا، مرة غنبدا ندي معايا كاميرا la salle باش نوريكم حتى هكا حتى la salle اللي كنتريني فيها Power Gym، الدراري les activités اللي كنديرو. voilà families هادشي اللي كاين. donc families كانت هذه نهاية ال vlog. اش غنسميوه؟ A day in life، ولا نسميوه day in Casablanca، ولا نسميوه روتيني اليومي. شوم ما تجي. donc نسميوه a day in life. Day in life بانت لي زوين، اولا day in الحي المحمدي. voilà families كانت هذه النهاية ديال ال vlog families. شنو غنسميوها كعنوان؟ Day in life، اولا day في حي محمدي، اولا يوم في حياة يوتيوبر. روتيني اليوم. Cheers families.